Salut mes amis, j'espère que vous allez très bien. Bienvenue dans votre chaîne Mon Espace FR. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo avec une nouvelle leçon. Avant de commencer, comme d'habitude, je vais vous demander si vous êtes nouveau sur ma chaîne, n'hésitez pas de s'abonner, de me laisser un like, un commentaire et surtout n'oubliez pas de partager la vidéo avec vos amis. إلا كانوا كيعجبوكم لي فيديو ديالي حطوا لي لايك وتعليق وما تنسوش تشاركوا هذا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم. إلا كنتوا جداد ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك أسفل الفيديو. Aujourd'hui, avec une nouvelle séance de l'oral, nous avons comme objectif préparer un exposé sur un animal de la région. في هذه الحصة غادي نحضروا واحد العرض على حيوان. Alors j'observe et je comprends le sujet. هنا غنلاحظ ونفهم الموضوع اللي غادي نخدموا عليه. Dans le cadre d'une campagne de protection de la faune, votre classe a été chargée de préparer des exposés sur des animaux connus dans votre région. يعني في إطار واحد الحملة ديال حماية الحيوان القسم ديالكم تكلف باش أنه يحضر عروض على الحيوانات المعروفة في الجهة ديالكم. La question numéro 1, je participe à la constitution d'un groupe. Mon groupe se compose de. أول حاجة غديروها هي تشكلوا مجموعات في القسم ديالكم. Mon groupe se compose de يعني المجموعة ديالي كتكون من. هنا في هذا الفراغ غادي تحددوا الأسماء ديال التلاميذ اللي غيكونوا معكم في المجموعة. يعني أنا ما غاديش نكتب لكم هنا في هذا السؤال. La question numéro 2, je participe à la désignation d'un coordonnateur du groupe. هنا غادي تحددوا منسق ديال هاد المجموعة أو الممثل ديالها. لو كورديناتور دو جروب A هنا غادي تكتبوا الاسم ديال هذاك الممثل أو المنسق اللي غادي يكون في هاد المجموعة اللي كيمثل هاد المجموعة. La question numéro 3, je participe au choix d'un animal connu dans ma région. Il s'agit de là je vais choisir un animal sur lequel je vais faire l'exposé. هنا غادي نختار الحيوان اللي غادي ندير عليه العرض وهذا الحيوان خاص يكون من الجهة ديالي. وهنا اختاريت باش نهضروا على لو كانار يعني البط. La question numéro 4, je prends connaissance d'une grille qui permet la collecte de données. هنا بالنسبة لهذا الجدول غادي يعاوننا بزاف باش نديروا العرض. Alors elle va nous aider pour faire notre exposé sur le canard. Il y a des données ici que je peux utiliser. Et nous avons une grille que je vais compléter par des informations qui concernent le canard. هنا غادي نملأ هذا الجدول انطلاقا من المعلومات اللي كنعرفها على لو كانار أو انطلاقا من البحث اللي غادي ندير على هذا الحيوان. Alors la première des choses, nous avons le nom de l'animal. Nous avons des données ici comme le renard, l'écureuil, bélier, chèvre. Alors le renard قلنا ثعلب, l'écureuil سنجاب, bélier خروف, chèvre الماعز. Alors l'information retenue حنا غادي نهضروا على لو كانار يعني غادي نديرو هنا في هاد الخانة الأولى لو كانار. une photo de l'animal donc كيف ما كتشوفوا في هاد الصورة عندنا هنا الصورة ديال لو كانار sa femelle يعني الأنثى ديال هاد الحيوان. عندنا هنا اقتراحات une louve, une cane, une brebis. une louve يعني الأنثى ديال الذئب, une cane الأنثى ديال البط, une brebis أنثى الخروف. هنا في هاد الخانة غادي نكتبوا إن كان ديجا عندنا الاختيار هنايا اللي غادي نحتاجوه. دونك إن كان هي الأنثى ديال لو كانار هي لا فيميل دو كانار. سون بوتي يعني الصغير ديالهم عندنا هنا اقتراحات ان شاتون, ان نانون, ان بوسان. ان شاتون يعني صغير القط, ان نانون صغير الحمار, ان بوسان صغير الدجاج. هنا الاختيار او le petit des canards كيتسمى le canton. son cri او الصوت ديالو هنا عندنا اختيارات مغلي, ميولي. مغلي هو الصوت ديال البقر, ميولي هو الصوت ديال القطط. الوغ هنا بالنسبه لو كانار الصوت ديالو كيتسمى لو كونكون. عندنا سا كلاس يعني النوع ديالو واش ماميفير يعني ثدييات, بواسون واش هو من الأسماك, ou bien c'est un oiseau هو طائر, أو لا ريبتيل كنقصدو به الزواحف,
باتراسيون يعني الحيوانات البرمائية اللي كيعيشوا في البر وفي الماء. لانسكت يعني الحشرات. أغاشنيد العناكب. اي مولوسك هما الرخويات بحال الحلزون مثلا. الوغ هنا الاختيار المناسب بالنسبة للحيوان ديال لو كانار هو ان وازو، يعني هاد النوع ديال او النوع ديال هو طائر. sa taille est-ce que grande, moyenne, petite, énorme ou bien autre chose. Alors la taille du canard, je pense qu'elle est moyenne, يعني الحجم ديالو متوسط. sa couleur يعني اللون ديالو blanche، عندنا blanche marron grise. blanche يعني الأبيض، marron البني، و grise رمادي إلى آخره. alors بالنسبة الألوان اللي كنلقاو فيها le canard, nous avons par exemple le bleu foncé, nous avons le vert clair, nous avons le noir, le blanc aussi. يعني كنلقاوه تقريبا في جميع الألوان، وأغلبية كنلقاوه في اللون الأسود ولا الأزرق أو الأخضر إلى آخره، أو اللي كنلقاوه ألوان مختلفة. Son mode de nourriture عندنا carnivore, granivore, herbivore, frugivore, insectivore, etc. يعني النوع ديال الأكل ديالو. عندنا هنا carnivore واش هو حيوان لاحم، granivore يعني واش حيوان اللي كيتغذى على الحبوب، herbivore حيوان عاشب، frugivore يعني حيوان اللي كيتغذى على الفواكه، insectivore يعني حيوان اللي كيتغذى على لي زانسكت الحشرات. الوغ بالنسبه لو كانار إلي اومنيفور يعني واحد الحيوان اللي كيتغذى على العشب وعلى الحبوب، على الديدان، الحشرات، الأسماك إلى آخره. sa situation يعني الوضعية ديالو en danger يعني في خطر، protégé يعني محمي. alors en danger كتعني واش هاد الحيوان في يعني معرض للانقراض او لا محمي، protégé يعني متواجد بكثرة، او لا عندنا حيوانات اللي منقرضة بحال disparu يعني بحال الديناصورات مثلا. بالنسبة لو كانار غادي نقولو protégé يعني محمي او متواجد بكثرة. alors sa nature يعني الطبيعة ديالو دوميستيك، سوفاج، اغريسيف، ديسكري. يعني واش هو حيوان أليف دوميستيك، سوفاج حيوان متوحش، اغريسيف يعني حيوان عنيف، ديسكري حيوان هادئ. alors بالنسبة لو كانار سي ان انيمال دوميستيك يعني هو واحد الحيوان أليف. Par la suite, nous avons les parties du corps principales du canard يعني أعضاء الجسد الرئيسية عند البط. alors نقدروا نهضروا على la tête يعني الرأس، les yeux, le bec يعني المنقار، le cou العنق، عندنا le plumage الريش، les ailes الأجنحة، et les pattes هما الأقدام. Maintenant, je m'entraîne. La question numéro 1, je participe à compléter la grille par les données que je sais déjà. هنا في هاد أولا لا grille سبق لينا ملأناها في الجدول. دونك هاد المعلومات اللي ذكرنا على لو كانار هما المطلوبين في هاد السؤال. La question numéro 2, je consulte des documents apportés en classe pour compléter les autres données. يعني غادي ندير بحوث أخرى على هاد الانيمال، على هاد الحيوان اللي غادي ندير عليه l'exposé أو العرض. La question numéro 3, je participe à la désignation d'un animateur du groupe. يعني غادي نختار من المجموعة ديالي واحد الشخص اللي غادي يقدم هاد العرض، يعني مقدم العرض. La question numéro 4, je participe à la préparation de l'exposé. يعني نشارك في التحضير ديال هاد العرض. alors هادو إلا كتشوفوا مراحل اللي غادي تتبعوها في القسم فاش غادي ديروا هاد العرض، يعني جماعة في لي جروب ديالكم، في المجموعات ديالكم مع التلاميذ الا كنتو غادي تخدموا في مجموعات. الوغ بالنسبه لهاد لا كيسيون 4 شنو هما المراحل اللي خاصني نتبع في هاد العرض؟ faire des recherches complémentaires يعني ندير بحث او بحوث كامله على هاد الموضوع او على هاد الانيمال. rédiger un texte à partir des données نكتب واحد النص انطلاقا من هاد المعلومات اللي لقيت.
mettre le texte rédigé sur un document PowerPoint et ou sur papier. ملي غادي نكتب هذا النص غادي نحاول نديرو في ان دوكيمون باوربوينت، يعني غادي ديروه في الباوربوينت او لا غتكتبوه في ورقه عاديه. الوغ فوالا غادي نخلي. الوغ دابا نشوفوا جوغوتيا ونرجعوا باش نجاوب على هذا السؤال مور جوغوتيا. الوغ هنا عندنا ليكسبوزي. الوغ اختاريت باش نقراو جوغوتيا الاول حيت هي اللي كتحدد المراحل او اللي عندنا فيها المراحل اللي غادي نتبعوها. الوغ فير دي ليكتور دوكيومونتير، اول حاجه باش ندير واحد العرض كنقرا في هذاك الموضوع اللي بغيت ندير عليه العرض. يعني لو كان غادي نمشي نقرا مواضيع على هذا الحيوان. باغ لا سويت كوليكتي دي دوني، نجمع المعلومات اللي لقيتها في هذه الوثائق. تريتي سي دوني، ريديجي ان تكست. دونك غنطرق لهاد المعطيات وغادي نكتب انطلاقا منهم واحد النص. بريزونتي ليكسبوزي، وفي الاخير غادي نقدم هذا العرض. بالنسبه لكم في هذا الفيديو شفنا لو كانار، ولكن تقدروا ديروا نفس الطريقه، يعني تتبعوا نفس المراحل باش ديروا بحث على حيوان اخر. ودابا غادي نرجعوا للنص اللي درنا على لو كانار او المثال اللي غتقدروا تكتبوه بالنسبه لهذا الدرس. Prenons l'exemple du canard. Alors le canard est un magnifique oiseau. Il vit sur les étangs, les lacs et les rivières où il trouve sa nourriture. يعني البط هو واحد الطائر رائع. Il vit sur les étangs يعني كيعيش في البرك أو في البركة. les lacs في البحيرات et les rivières الأنهار où il trouve sa nourriture. donc فين كيلقى أغلبية الأكل ديالو. Sa femelle s'appelle la cane. الأنثى ديالو كتسمى لاكان يعني البطة. son petit الصغير ديالهم كيتسمى le canton. donc et son petit s'appelle le canton. Les canards sont omnivores, c'est-à-dire ils mangent de l'herbe, les insectes, les vers, les poissons, etc. يعني لي كانار كياكلوا تقريبا من كل شيء، c'est-à-dire ils mangent de l'herbe، كياكلوا الاعشاب، les insectes الحشرات، les vers الديدان، les poissons الاسماك، ضفادع ايضا des grenouilles، etc. Ils peuvent être sous différentes couleurs comme le bleu foncé, le vert clair. donc كيتواجدوا في الوان مختلفه بحال الازرق الداكن والاخضر الفاتح. كيتواجدوا في اللون الاسود لو نوار، كيتواجدوا في بزاف ديال الالوان. Leur corps est extraordinaire. Pour avancer plus vite dans l'eau, les canards ont des pattes palmées. Ils s'en servent comme des rames. Alors هنا كنهضروا على le corps du canard. alors pour avancer plus vite باش كيتقدم بشكل سريع في المياه. les canards ont des pattes palmées. لاحظوا معايا هاد الصورة ما بين الأصابع ديال الأقدام ديالهم كتواجد واحد الجلدة، هذيك الجلدة كتعاونهم في السباحة بشكل أسرع. فوالا وهكا غادي نكون وصلنا لنهاية ديال هذا الفيديو. نتمنى تكونوا استفدتوا. الا كنتوا جداد في هذه القناة ما ترددوش تشتركوا، خليوا لي لايك وتعليق، وما تنساوش تشاركوا هذا الفيديو مع الأصدقاء ديالكم.